قشر الليمون ده كنز وكان غايب عننا فين، اوعي ترمي قشر الليمون تاني، ده احنا هنعمل بيه حتة وصفة بجد هتنبهري منها. في الأول كده جبت أي كمية قشر الليمون عندي، وطبعا أنا كنت بحفظه في الفريزر عشان ما يبص. حطيته على النار وضفت له كمان كوباية من المية وغليته كويس جدا لحد ما قشر الليمون بتاعي استوى كويس جدا جدا. بعد كده استنيته لما برد وحطيته بقى جوه الكبة، وابتديت ان انا افرمه فرم ناعم زي ما انتي شايفة بالشكل ده. سامحوني بقى عندي برد، ادعولي بقى في الكومنتات ربنا يشفيني. بعد كده جبت بقى بولة كبيرة وحطيت فيها الليمون بتاعي بعد ما بقى عامل زي البوريه كده. نزلت عليهم بكوباية من الصابون السايل، ربع كوباية من الخل الأبيض، وحطيت معلقة من الملح الليمون، كيس من البيكنج باودر، ومعلقة كمان من البيكنج صودا يعني الكربوناتو. هقلبهم مع بعض كويس جدا وهسيبهم يرتاحوا كده لحد ما الفوران بتاعهم ينتهي خالص، وده بيكون شكلهم. بعد كده عبيتهم جوه برطمانات، استخدميهم بقى في تنظيف السيراميك، الشفاط، الحنفيات، أي حاجة